تاع الزيتون. السلام عليكم، شكر حياتك. يا جايين تقول والله ما يجوش تاع المسيح. لاباس. هاي قلنا كلمة نتاعك عندك النياشين بزاف، الله يبارك. الله يسلمك. هذه وين عطاوها لك؟ وش من مناسبة، وش من مناسبة عطاوكم هذه؟ هذه تاع الحرب هذه. ايه في وقت الحرب. إيه؟ وش من سنة عطاوها؟ وين خدمت يا شيخ؟ وين؟ نعم. وين خدمت؟ هنا في الولاية. هنا برك. ما جيتناش للمسيلة. المسيلة ما روحتش للمسيلة. عطينا اسمك قبل. الاسم الكريم برك. الاسم الكريم تاعك. اسمي محمد مزيان. محمد مزيان، خيار الناس. وكش ما كاين اسم تاع قبل تاع الثورة، الاسم تاع الثوري تاعك. ثوري؟ لا ما عندي لا اسم ثوري، ما عندي. ما عندكش اسم. وينهم اللي من جهتنا تعرفهم، خدمت معاهم؟ مسيله واش تعرف؟ من جهة المسيله، من جهة الحضنه. ما خدمتش مسيله. ما مش شرط تلاقيت بهم. لا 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 لا. إيه بارك الله فيك. خدمنا هنا بل يشتروها حتى الجاية. الله يبارك. وانا بوي من المسيرة وخدم في الجي. مع لي لافوانتو. اي صح. صح بالسلامة صح. جبال. ماشي لا عسكرية ماشي مدنية. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, on appelle les et les membres du secrétariat national, les militants à se rassembler pour déposer la gerbe d'affaires pour démarrer la cérémonie, s'il vous plaît. On demande à tous les militants de se rassembler, s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît, on appelle les membres du parti démocratique, s'il vous plaît, merci. والله انت ما جبتهاش. نسيتها في يقول انا واش راني ناسي، واش راني ناسي. نوردي نوردي قيمتنا نوردي بزاف. جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة. سنواصل الكفاح يا عبان ارتاح ارتاح، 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 سنواصل الكفاح. أنا في الموت يون التوخ زدخل كيبو سينا قصر دار فوق ثرغة اللي يولي صار كحد السينا ديك ديال مزيان وستغمسارة هادول في غيوس شجرة تما حاضر باش زوينة وفي غيوس قرناش جميل الرجواش تنتص نسي وسعيد حيت ملي غاسة باغي ستران زاد بحثني يوم وبابا دينا السبب وجهنا زاد بحثني فاشهم يود ويد جميل الرجواش ويد زاد يود وانا ملي غاسة يجيبوا ويتور انت تداوي وإذا كيف تندورو ميناتهم ذكرني اليوم قرناش بعجز للصياد انت من وين أسترى وريغارة أظن إنك كنيس أسام زوارو حساسا قالو نعمولك أساسا تموت ورقازي حساسا ديما أطلع دينا يومين ويا سانديس غد مغرب نتأدى في بنت وري مسألة رزقت هذا ما كان هذا خويا Tu prends en photo ici, voilà. Voilà. وشنو l'histoire تاع la photo؟ واش تقول لنا على هذه الصورة برك؟ واش تقول لنا عليها هذه الصورة؟ واش تقول عليها؟ هذه الصورة هذه خمسة هادو هما اورغانيزاو ال congrès هنايا ويخطوا pendant 3 mois وما ديكوبراتهمش فرنسا. بعد ما ديكوبراتهمش ضربت ب l'avion تاع l'avion داخل ال chambre وين وساو المؤتمر. وانت منين دبرت هالصورة يا استاذ؟ منين جاتك الصورة هذه؟ هذه جاتني من عند خويا الكبير وحفيظي واسمه إجراوي سعيد. C'est أول نوفمبر 54 qui m'a donné l'original. هذه c'est n'est pas d'original. L'original تنغوري ذيك la photo l'original. وانت وشني مجاهد؟ وشني انت المجاهد؟ Bien sûr. شكون انت استاذ؟ 54 au premier des FFS. الله يبارك. من 63 ولا اليوميين رانا ننضلوا. وتعاملت مع ناس تاع الجنوب مع مسيره وهذوك راه ما كاش تاع مسيره من تعرف؟ تعاملت مع عبد القادر الباريكي. عزيز عبد القادر الباريكي. عزيز. صحيح. عبد القادر الباريكي نعرفه. تعاملت معه، شفته وتاكد به. تعاملت معه. الله يبارك. وين هنا في المنطقة هذه؟ تعاملت في المنطقة نتاعنا نتاع بني كسيرة حتى الجبل بابو. والزوجة تاعو راها هنا اليوم. ما على باليش ما على باليش ولا راهي هنا. اسمع عندك كلمة تسلم عليه. أو كاين خوه رابح. يا خويا نسلم على فاميلته ونسلم على عياله وعلى ولاده. روح عبر ما تخافش، هاي خارجه من القلب. واش دار عبد القادر باريكي؟ ما كانش deuxième مجاهد اللي وسع، واليوم ما كانش اللي يهدر عليه. صح. ربي يرحمه ويوسع عليه، ربي يرحم الشهداء الكل. زيد واش تقول لخوه رابح؟ خويا نسلم عليه. نسلم عليه، فاميليا محترمه. هم جاوا العام اللي فات لهنا. C'est une famille révolutionnaire. هذا ما نقول. بارك الله فيك سيدي، شكرا. القاعة اللي من هنا كاين جوج قاعات، القاعات اللي من هنا كانوا يتجمعوا فيها. القاعة هذه كي des fois كاينوا مشاكل ولا ما تفاهموش يجيو جمعة يتحصلوا لهنا باش reprendre le débat من هنا. Donc à chaque fois يروحوا. روح ادينا القاعة هذيك، روح نتبعوك. نعم. روح نديروا فيلم يعني، روح نتبعوك. D'accord voilà. ايوا القاعة. دينا خير. دينا خير. هاي القاعة الكبيرة. هذا الصندوق تاع القاعة الكبيرة. هذه القاعة الكبيرة. هذه donc القاعة اللي كانوا يجمعوا فيها، وهذو les ustensiles اللي كانوا يوتيليزيوهم هنا. يصنعوا اللي كانوا يوتيليزيوهم. هذو مش هما بالضبط ولكن على شكلتهم. كان في الدار تاعنا حالة تاعنا. وانت واش الصفة تاعك اللي تحكي؟ انا صفة مناضل. Un jeune تاع ولد الثورة، la révolution. ما عنديش مكتب ولا مجاهد، لا مواطن. كيما انت كيما هو. كيف. وشنو قرا تاريخ؟ الله يبارك. قاري تاريخ. و le congrès هذا malheureusement بن سيما من البلاد. هذا مؤسس، لو كان ما كانش هذا كان الله يرحمه le Chinois بنتوبال قال لك لو كان ما كانش ال congrès هذا كان ما كانش الاستقلال. C'est avec les textes الزعماء تاع الثورة. عاودوا تنظيم الثورة كل. الثورة انت قالت ال 1er novembre كان نداء، un appel. Mais le congrès de la Soummam دار القوانين والتسيير. نقدروا نقولوا un tremplin. L'organisation والولايات. نظم الثورة به اللي مشات الثورة حتى في 62. حتى الاستقلال. المؤسسات خلق les هاد. كانوا المناطق ولاو سماوهم الولايات، وقسموا تقسيم واحد اخر. Militaire, l'organisation administrative. داروا les grades الجنود. Le congrès de la Soummam دار اساس تاع الدولة الجزائرية. الجزائر moderne. صحيح. الاساس تاع خرج من البيت. بارك الله فيك. وكانوا الثوار تاع البلاد كامل جمعوا هنا فيك. صحيح. شكرا. شوية يعني جاي من المسيله وحابين ننقلوا. معليش هذا من البلاد، انا منا. يعني انت اشفوا الناس اللي ماتوا في طريق اللي داروا استقلال في الديار كيما هذو. شوف يعني قربي كيما هذا سقموها اكثر من هكا. كان اكثر من هكا. والناس دروك ما قنعتش، دارت les palais، دارت السرايات، قصور، العاشور في باريس في اسبانيا، وما قنعوش. هما شوفوا اللي حرروا البلاد وين كانوا داروا القوم في القربي دروك تسقم. وين كانوا يتقسموا كثيرة. صح. يتقسموا دروك راهم يقسموا ملاير وما مش قانعين. دروك ما يقسموا ملاير وما يقنعوش. هذاك النهار كانوا ياكلوا هنا la région هذو كانوا ياكلوا شوف كرموس وحبه يعني خبز، ويضربوا ال blindé ويضربوا الطيارات. الان هذوك لا هذوك واش يهضرونا هذوك اللي راهم ماتوا واش يقولوا؟ ربي يرحمهم ويسلمهم. خدعناهم، خدعتونا وخدعناهم يا اخي. هذا هو يعني ما خاطر انا عشت في هذاك الوقت عندي 16 سنة، عشت يعني الحادث. الناس هنا ما عندهمش صباط، ما عندهمش لبسه، ما عندهمش ماكله. كلالو هذه la région هذه كلات نخاله نتاع البقر، كلينا نخاله خاطر les chasses كاع غلقوا علينا. ومنذ البداية نتاع الاستعمار مش غير من الثورة، ولكن في هذاك كلينا نخاله وياكل نخاله ويضرب ال blindé. كلشي راكد. وهذا ويضربوا ال blindé. الله يسلمك، الله يسلمك. ما يدونيش. روح من بعد تتكلم وش. أقدم روحي أنا يوسف مسير معتقة على كل حال، بلدية معتقة ولاية تيزي وزو، وجيت اليوم لإفريز. لكن عليكم على بالكم اليوم يقولوا بالرومية c'est une date historique، هي يوم تاريخي. يوم تاريخ عظيم عظيم بزاف للجزائريين الكل، للجزائر من الشرق إلى الغرب، من الشمال إلى الصحراء. donc هنا اللي اعتقد مؤتمر الصومام 20 اوت 56 وين داروا هنايا، داروا نهضر بزاف قاوريه. معليش معليش معليش، maîtrise beaucoup plus le français. معليش معليش. donc هنايا صار المؤتمر الصومام وين تلاقاو الزعماء الثورة، هنايا وين داروا le congrès de la Soummam. donc وين خرجوا بالاخر la charte، une charte ميثاق ولا l'organisation تاع la révolution، هي هنا وين نظموا la révolution. كانت la révolution كل واحد يضرب على وحده، ما كاش العسكر، ما كاش mais لحقوا لهنا à partir du 20 août. donc organisaw de façon باش la révolution، قسموا الولايات، داروا الولايات، قسموا des chefs des trucs، كانوا des zones برك. هي à partir de là de 56 قلعت الثورة تاع الجزائر وين لحقت هنا وين رانا دوكا. mais حنا دوكا donc حنا نطلبوا دوكا المؤتمر الصومام يولي la plateforme du congrès de la Soummam doit être appliquée à la lettre. donc انا واش انا نطلبوا حنايا وحاجه واحدة اخرين، التاريخ تعرفوا كاع هذه منطقة على كل حال، منطقة وين vraiment souffrat بزاف من الاخر، souffrat بزاف من العسكر الفرنسي، وين des مجاهدين، c'est des milliers de مجاهدين à travers toute la wilaya 3، même بلا ما نساو les ولايات واحد اخرين. النابال كان يصدم هنايا، الاخر l'opération Jumelles هنايا، l'opération Charles هنايا، toutes les opérations داروهم هنايا de façon à exterminer la wilaya 3. donc وحنا نطلبوا فيكم، نطلبوا في الجزائريين قاعدين من الشرق للغرب، du nord au sud، نتحدوا، نكونوا يد في اليد، نكونوا شعب واحد، نكونوا على كلمة واحدة. حنا حبينا نبنيو الجزائر، حبينا الجزائر تاعنا تولي الزهرة، حبينا الجزائر تاعنا ما ندوها مثال كما مديروه، كما الشعوب مدوا الحراك الجزائرية مدوه مثال. donc كاين الناس اللي قالوا في الخارج لازم الشعب الجزائري il doit être inscrit باش نعطيلو الاخر، نعطيلو un prix. واش درنا؟ سلمية سلمية سلمية، حنا خاوه كاع، حنا كاع لازم يد في اليد، وان شاء الله الجزائر تبان وتولي الزهرة في l'Afrique du Nord. بارك الله. ويرفرف العلم هذا، ويرفرف في العلم الجزائري، بلا العلم الجزائري ما يرفرفش، ما كان والو. حنايا أتنبرجي الجيران ديالسن ماشي هي كان يخدم مع تمغوار ني غاس ني 2016 ني غاس جوج مال اصل الجزائر نحمل تجدر داز العالية اما غفول ما غدي سيول ورنتجا غادي يغليا ايوا كنا ندير لهنا الا قد سيدي ذوك ليا ديالنا غير البحر نطلع سوا سمي غادي يشفى زمان نتني قلانا مساكي سوا غادي يغليا ماشي داير كيخمع نخمع في النخبة الوطنية خمع 2018 2018 سيفني قاعد انا كي اللي غاسيت ولا غير تورا غاسي تسلا تورا سي تسلا لا تسلا العالي زعما القران العالي هايك مصر ني غاس سبحانك الله الحنين الحكيم الحكماء سكيراد الجنية عاشيني قاد القاعة كريت كي درسقيك الخيرك كان روا ومن ريح دشريكي سنيك حدو إلا داوير اللومات وظن كفوتي كي تلا دوا. سوفي ولا الغافل لا تبين نتوفا الاسلام الديني الهاني سيكش من غا الجنة تغاض وينو ذات السنين متعاونو الا وزكا ولا شويتين كي خدمتنا في دينا اغاوينا غجن دين الدوث مدلينا الكا العصا سيني 50 هادي توجزم وغرفا وين يبغانا دي توحد خاصهم يمقل التجارة يقول نبدو تلقي حصة غلاي فرد الشتوى وين موتني وين عاوني تتهدى الشيخ محمد الحسين وين يزدغ الخلوة إنا غيسي محمد تنطق بسقيف نطمانة شيل الهاسي الحاج سعيد دا غادي جاني وزا الهضور نسمتي زورين وسني سلان لك سندوا يتاوين بنادا وكيني لوح ندافيت نزرع سبحانك الله الكريم في الخير سلام غيوصا الرسول العزيز الامين الخاتم الانبياء المؤمن وذن غير سي العلماء يتنادي وكنادي سين شرع الاسلام مكلا يتزمم تمقسين ما يرني يطبق دماء الجنة تتلاعين مكان داك تنهجا غروت دعوسو الوالدين عادي فينا ندريا يتغاضى الجهل ونمعيني عم السبل عيشوفا ويسعي الحياة لا الدين يرغى نفدو الشتوى أقدر دي القرن 20 ونحصى دينين دوني تهود في الجدرة ما تلوف باليستين توتا شحال سنين تاريخ سنين يفزع أو روحنا دي حجة دي الزور العرفة هي تيجا مفروجة دي صاد مكة وهي كيجري ومسكين وتمن بليس نزا الكفار الاستيزين خاطر فهمناها بصح هكذا نغني والواوال سامحني ما غلطت وقرانا تروح تغلبيرو السنن باللي واي مسكين ولا يسعي كلا وياخذ مثل قليل مازال درس مازال يزات الله بارسورة وتبادل والله شحال زمان نحوا في الجزائر أنا كان تدوى الحو ألو كانوا تصغار الكاتشور تبيد غاكا غورا أهرا الخمسة اللي كان يكشم في السبيطار مي ربي تكرر نعرفو تكرر نعرفو أمي درنا يون دعنا في بوضيا فكو الحسين يتحمدني رحمة ربي يا ربي الجنان وإذا كنا نلحق كان كشوية وانتنا موتني نقولا هضرنا غير شو دا غتهضر يقدعنا نتزو تهدونو نفنو وشو كتاع الجزائريين تمور سروسة تحلو غاتو نو غير جنس تزوقيتن مدويدي فغانا تخلو يكلخين واضو يفوتين لحال داين غير نار نزاكلو وكلن كنو وخمنا تزفلاتن مدويدي زرعان شوال دروسي مازال دمقرن سنانن مدويدي خمن دعوسو كشمين القوة وراغي توفري وننسل جانا وجيلي ترو حنينيت ولا وننسل ورقا غادي كروادو غادي تسوضن ويد يموتن أو كن يهوزون يتحنو ميد خدع ميد مننسل إمي راكو غادي يكفو يا لا جدي غادي فسوان نطل غاطل نوال أمي دينا غاير دانيا نغاس الشيخ محمد والحسين الشيخ محمد الفحل ذويا نوحل نبغى ما تبدل فلا شحال يا ندرغ غنمقل تبان الحال تمدي ولا تمكنت ان شاء الله. اشكر اصحاب المغربية كنشكرها كويس الجزائريين من هنا من لا نقمش لا دروكي تورا المسايد لا دروكي تورا زنقان لا دروكي تنوزوك بغانا سجننا وزمرنا الشراب ثواغي عطي كلشي ديوغال سمكان تمغار جيح مساكي سيتي تروح الكنتان ولا شويني ساعة وين راه تفنغ الحبس ادي فغي خلخل سيدي ما يفهموناش ما تعرفيش العربية ها تهضر بال لا حاضر بركة باش نغوق بني خيار عندك لا يبارك ماشي لا واش قالت؟ هضر واش قالت؟ تاع قبول بن العوش يحضر باش تاعنا يحوسوا فرقتهم راهي في مسيلة. صح دروك فما هي تتكلم بالقبليه وانت هضرنا بالعربية. normalement تاع هنا هادو تاع حضر باش تاع هنا يروحوا للمسيلة يصيبوا فاميلتو parce que كبيرة تما. فاميليا كبيرة. فاميليا كبيرة. حاضر. ولا واش خدمتوا في الثورة؟ واش خدموا في الثورة؟ حاضر باش مجيد جا 64 درجه هذا القران. حاضر بيت ناس ما قديم حاضر باش يحيى مجاهد كبير. حاضر باش يوسف نغانتي وكنت تكرتك استقلال نغاز مجاهد. حاضر باش البشير الطيارة صورخ سينغان شوف تمور ترى كون وين يفهم تعرف تفهم نفهم مليح. نفهم مليح مليح. حاضر شحال يقوز فاميليا حاضر باش حسن راسو les anciens مجاهدين. طول العمر الله يطول عمرك. احنا عندنا واحدة في المسيله حاضر باش ثاني مجاهدة ومسمين عليها مدرسه. كاين بزاف اللي حاضر باش، كاين بزاف عندنا هما فاميليا كبيرة في العرقوب. العرقوب هذا حي عتيق في المدينة القديمة نتاع المسيله. نقولهم donc حضر باش تاعنا نحوسوا على فاميلتهم في حضر باش في مسيله. والله العكس هما ان شاء الله. قول لهم يجوا. انا نقول لهم ان شاء الله. وين بالضبط؟ واش من قرية؟ في بني معوش. بني معوش؟ البلدية بني معوش يصيبوا حضر باش ديالهم ان شاء الله يا ربي. بارك الله فيك. الله يجمع الفاميليا. ربي يعمرها ان شاء الله. هذا مدعو يذكر بالصحة كان غير السيد مازال حتى الغبريز ان شاء الله عندي جمع ربي ان شاء الله. وانت شكون؟ ما قلتيناش انت شكون؟ انا غنقدر نضرب عيد. معليش. انا ناس نقدر نضرب 50 من الجزائر ان شاء الله كل عام. القبايله كنا عرفت القبايل. نفس برك الكلمة برك. انا ما انت اسمك جميلة الجزائر. جميلة الجزائر. صحيح. انت جميلة افريقيا كل. زيدوا. ان شاء الله يتكمل الاستقلال تاع الجزائر. وتفكر بها صحيح. هذه تقول ربي عملنا قلت 10. زيد واحدة زيد واحدة. هاو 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 هذا المسجد. ها ودي بسطان. ومنهم من قضى ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. الله يرحمهم ان شاء الله. ورب كتب لحقنا لهنا. ما شفتش واش درت تحت. ايه حتى عليك حرب حكمته. اهلا بك سعد مجيد. هذه يلقى عليك كانوا يديروا فيها الاجتماعات. Hayır. Ha? أول خطرة سعد المجيد، أول خطرة تجي لهنا. صورني. ها. أول خطرة تجي لهنا سعد المجيد. أول خطرة. وش الإحساس تاعك يعني؟ أنا الإحساس تاعي أول حاجة نحمد ربي اللي حياني هذا الوقت ولحقت مكان الابطال اللي حرروا الحلف الاطلسي. ثانيا نحمد ربي ان دم تاعي سال في الصمام، دليل سال في الصمام. انا ما جيتش على هذا، انا جيت على الابطال، انا جيت نسمع التاريخ تاعهم. انا ما نجيش نسمع programme تاع فلان ولا فلان، هذا راه كاين ساحات تاع السياسة، لان راهم ابطال الجزائر لحقوا لدرجة هاد الابطال نضمهم في زوج حساب كريده. هاد الابطال يمثلوا الجزائر. من الشيء اللي شفته اسفت بزاف، اسفت بزاف. انا ما جيتش على هذه، قلت لك قزمنا الشهداء اللي كانوا مجمعين لهنا، قزمناهم بعض الاحزاب، خدنا في الميكرو يعرض الاحزاب السياسية، ولا من الاحزاب السياسية اللي عرض معروفين، حزب العمال، الاكس ماكس. مين هل الجزائر فيها الا هاد ستة؟ ليه ما كانش انا كي جيت لهنا ما جيتش باه نسمع ال programme نعرفه، ونعرف عيد، ونعرف محمد سعيد، ونعرف اول ديمقراطي واول مناضل هو عايد احمد. يشهد له التاريخ واحد من اول من اوانه هو ابو بيع فارغ. انا الحمد لله حاجة برك نحمد ربي باللي في قلبي مانيش حاسس في جهة هذا بالنسبة لي. خليني نهضر، انا بالنسبة لي هذا لا حدث، بالنسبة لي لا حدث. هذه الفرصة جاتني باه نلحق نقعد في هذا المطرح فقط ويسيح دمي في هذا المكان، وبالتالي انا ناجح. والسلام عليكم. Ils ont cru à la révolution. Ils ont cru que les Français vont partir par les armes. Le colonialisme, la quatrième puissance, devait être chassé d'Algérie par les armes, par le peuple algérien. Ils ont remis au peuple algérien le contrôle de sa destinée. Aujourd'hui au front des forces socialistes, aujourd'hui dans les forces, refuser le refus du pouvoir, d'une solution globale, politique et pacifique et un préalable qui interpelle la responsabilité de chaque Algérien et Algérienne que revivent les Algériens aux citoyens et citoyennes à part entière, libres et heureux et fraternels. Chers camarades, chers amis, le FFS, fidèle aux idées de notre novembre, la plateforme de la Soumam, ce témoignage de notre président Hussein Ahmed nous ramène à l'actualité. Le commerce cette année du 20 août. Merci pour votre attention. يعطيكم الصحة. Restons solidaires, restons unis pour que ce système tombe. يعطيكم الصحة. Derrière le portail si c'est possible, pour y participer. ايوا لا دي بوجر تشجع فيسبوكيو اكيد تشجع. Karim président, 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 Karim président. Quartier libre,